السلام عليكم، واش راكم يا l'équipe؟ لاباس؟ عاود لكم عمكم عياش فيديو. راني كما نقولوا في الكوشة تاع سمير السياري، يبيع خبز ما شاء الله، خبز العراس سخون. الوقت حتى 6 تاع العشية. رانا كما نقولوا مصطلي طابلة deuxième تما، حبة النادي ما كاش. مرحبا بالجميع، عمكم عياش الصرامة، عمكم عياش الخدمة الوطنية، عمكم عياش في واقف معاكم. مرحبا بكم، حاجة ما تخصكم. ها السبع بني الكبير الله يبارك، طابلية أستاذ في الشربات كيما باع هاينا جميع الأنواع. هيا مرحبا بكم، كاين الخبز سخون هنايا يصحاب بالهدف. رانا في بنفتح قدام كوشة تاع سمير، واللي يحب يجي لعندي الزويتنا، عندي طابلة في الزويتنا وطابلة هنا قدام الكوشة. اللي يحب يشخاش لارسي ولا الزويتنا راهو هنايا. هيا مرحبا بكم يا جماعة، ها قدام الكوشة تاع سمير يبيع خبز ما شاء الله. هيا.